مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اهم شي اللايك والاشتراك بالقناة حتى نستمر في النشر. طبعا هذا اخر فيديو لعزيز الله يرحمه، يعني شي محزن وشي يعني يأثر وشي يقطع القلب. شخص تتابعه من زمان وتابع فيديوهاته، يعني تحبه كلش، فيفارقك بثواني، فصعبة يعني. الله يساعد أهله والله يصبر أهله وأصدقائه وناسه وقرايبه، والله يرحمه وإن شاء الله مثواه الجنة. طبعا خلي ابتسامة للناس، وأتمنى الناس تترحم له لأنه شخص حرامات يعني، بس شو نسوي، هي هاي الدنيا، كلنا على هالطريق. الله يرحمه وإن شاء الله يكون الناس يعني إنه تدعي له بالرحمة، يعني مو إنه أكو ناس لهم سلبيات وإيجابيات. فهذا الشخص خلى ابتسامة لكل شخص، والله يصبر أهله. وتحياتي لكم، لا تنسون اللايك والاشتراك، وأهم شي قربنا على 1000 مشترك. دخيله أنا المريض، دخيله قلب المريض، أنا دخيله، دخيله أنا دخيله. صح. حبيبي. امسكي. إيه. إيه. هلا بتطيب، هلا بتصير منيح. صح. والله بصحة.